أسعد الله أوقاتكم بكل خير. نلتقي مرة أخرى لنتحدث عن مسجد جديد في عالم المساجد. حديثنا اليوم عن مسجد في دولة الإمارات العربية المتحدة في موقع متميز ومهم في مدينة أبو ظبي، ويقع في محيط قصر الحصن. هذا القصر الذي بني في القرن الثامن عشر لحماية البئر الوحيد للمياه في مدينة أبو ظبي. حقيقة يعني فكرة المسجد فكرة خلاقة. هو مسجد صغير لا تتجاوز مساحته أكثر من 270 متر، صممه المعماري الدنماركي سبرا بالتعاون مع دائرة الثقافة والتراث في إمارة أبو ظبي. والحقيقة أنه فكرة المسجد فكرة خلاقة مرتبطة بالموقع، يعني ليست من الناحية التاريخية، ولم يستعر أي صورة تاريخية من الموقع، ولكنه استعار فكرة الموقع وهو حماية المياه أو الإشارة لمصادر المياه في منطقة صحراوية ساحلية مثل أبو ظبي. المبنى حقيقة عبارة عن كتل متجمعة تشير إلى المناطق المغمورة بالمياه عندما تجف وتتكسر إلى قطع يعني يكون بينها شقوق. هذه الفكرة الخلاقة تحولت إلى كتل وشظايا تشير في نفس الوقت إلى الثقافة الصحراوية أو ثقافة الصحراء. والحقيقة أننا بحاجة كبيرة وماسة لمثل هذه الأفكار الغير عادية أو الخارجة عن الصندوق في عمارة المسجد. لم يكتفي المصمم أن يصنع صندوق للصلاة، ولكنه حاول أن يصنع تكوين يشير إلى الموقع بعمق، إلى الموقع الطبيعي، إلى ظاهرة طبيعية تظهر أمام عيون الناس في كل مكان في منطقة ساحلية. ربما يشير كذلك إلى السبخات والمناطق المالحة عندما تجف المياه وتتحول إلى شقوق في الأرض، كذلك إلى يعني الكتل الصخرية التي تسبح وسط كثبان الرمال. كل هذه يعني الإشارات والرموز التي يحملها مسجد صغير في موقع بقرب من مركز ثقافي بني كذلك في الثمانينات من القرن الماضي، يعبر عن فكرة يعني معمارية مختلفة. نحن نبحث عن المساجد الخارجة عن الصندوق، الغير متوقعة، التي يمكن أن تثير جدل. ولأننا حقيقة نفكر في ماهية مسجد المستقبل. وظيفة المسجد كما هي معروفة ثابتة، وخلال أكثر من 1400 عام تم تشكيل المسجد وزخرفته وتلوينه ووضع يعني أشكال مختلفة، وإن كانت تجتمع كلها في الوظيفة الصارمة. فالمسجد موجه نحو القبلة، الناس تقف في صفوف، وبالتالي يعني الوظيفة الصارمة للمسجد تفرض نوع من التصور البصري والجيومتري الهندسي أو الكتلة التي يعني تظهر فيها عادة قاعات الصلاة التي تشكل عمارة المساجد. لكن في هذا المسجد على وجه الخصوص تبقى قاعة الصلاة يعني كما هي، لكن يصعب يعني تمييزها من خلال هذا التشظي للكتلة، الكتلة المتشظية المفككة التي تشير ل يعني الثقافة الطبيعية، الموقع الطبيعي، وتشير في نفس الوقت إلى التاريخ. هي في نفس الوقت تصنع قاعة الصلاة التي تتحول من الداخل إلى تشكيلات زخرفية ليست يعني مفروضة على التكوين، ولكنها هي تولد من التكوين. وهذا ما يمكن أن نسميه الوحدة المتكاملة. يعني فكرة الوحدة المتكاملة التي يقدمها هذا المسجد الصغير هي فكرة مهمة جدا، مبهرة حقيقة من الداخل ومن الخارج، رغم يعني بساطة الفكرة ورغم يعني مباشرتها في التعامل مع المكون التاريخي أو الذاكرة التاريخية والمكون الطبيعي.
إلا أن حقيقة تصنع هذه الوحدة المتكاملة. الشكل هو يصنع التفاصيل وليس منفصل عن التفاصيل. كثير من المباني التي نجدها خصوصا في عمارة المساجد نجد أن التفاصيل تنفصل في واقع الأمر عن الكتلة نفسها، لا يعني تمثل نوع من التكامل أو أنها يعني ولدت من هذه الكتلة أو من هذا الشكل، بل هي مقحمة على هذا الشكل. في هذا التصميم يظهر المسجد مولد لكل التفاصيل التي يحتوي عليها. وأعتقد أننا بحاجة لمثل هذه الأفكار، لأنه كل ما كانت الأفكار بسيطة، وهذا يعني ما نود أن نؤكد عليه مرارا وتكرارا، المسجد ليس بحاجة إلى تعقيد، ليس بحاجة إلى مبالغات، ليس بحاجة إلى تكلفة يعني أكثر من يعني التي يجب أن يعني يكلفها، لكنه بحاجة إلى فهم مختلف، فهم سياقات المكان، خلق مكان يعني يختلي الإنسان فيه بنفسه، وعندما يجتمع مع المصلين يشعر فعلا بقيمة المكان وبروحانيته. أنا هنا لا أريد أن أعرف معنى الروحانية، وأنا أعرف أن هذا المعنى معقد جدا، لكن ربما في يعني لقاءات أخرى حول مساجد أخرى في يعني عالم من المساجد ممكن أن نتحدث عن مفهوم الروحانية، لأنه في اعتقادي أن الروحانية غالبا هي خلق المكان الخاص الذي يرتبط فيه الإنسان بخالقه بالله سبحانه وتعالى، وليس الشكل المادي لعمارة المسجد. وإن كانت يعني البيئة المكانية تساعد وتدفع الأفراد لخلق أمكنتهم الخاصة للارتباط بالله سبحانه وتعالى. المسجد من الأمكنة التي يفترض أنها تصنع هذا المكان الخاص الذي يجمع الإنسان بالله سبحانه وتعالى في لقاء يعني فردي خاص عميق وروحاني. نلتقي إن شاء الله مرة أخرى في مسجد آخر في مكان آخر في العالم.